عمي 100 و 165. فتحه فتح، شوف لنا الاخر فتح. إيه خلاص، هذا طيب فيه الغريف. إيه، حقه يطيب ثاني تاع غريف. تجي صغيرة برك. تاع كاينه الغريف صغيرة لا لا خالتي لا. انا جربته. هكذا تاع غريف صغيرة تاع بغرير، الله يبارك، روعه روعه. مليح للحميس. شوف لي السيد مني عنده hachoir تاع 165، جرب له واحد برك. واللعب اللي ما يشتيش. 45000. حنا نبيعوا فيه ب 10000، كنت كسروا 45 نسكوا عليك. حنا نبيعوا فيه ب 10000 فرنك، كنت كسروا وليدي نسكوا عليك 50. يطيب كلش. اصبر يجي دقيقة، اللي جاني درت لهم live. هذا اللي خدمنا العام اللي فات، خدمنا عامين وحنا نبيعوا فيه. دوك نسقسيوهم لهنا وانت دوك نقرا les commentaires. ما يشوفك حتى واحد في ال live اختي العزيزة، ما يشوف من نعتوك في ال live، ما بيشوفوك، ما عندهم ما يديروا بيك، ما عندهم ما يديروا بيك. خاوتنا، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم. خاوتنا، بعد غياب طويل من شعبان اللي فات، الله يبارك، ما كانش، ما كما نقولوا اخي كلامك، قبل شعبان بواحد 20 يوم ولا خلاص عند مولاه، قبل شعبان بواحد 20 يوم ولا خلاص عند مولاه، كما نقولوها بدل ال moule، l'usine بدل ال moule، عادي يخدم حاجة اخرى. المهم غير كيما بدا يخدم فيه، الله يبارك خاوتي، ال quantité راهي متوفرة، السعر تاعو خاوتي روعه. طاجين حجم صغير كما نقولوها، الحجم تاعو مو صغير مو كبير، تاع تشكتشوكه تاع حميس. وكاينه اخت هنا قالت لكم est-ce que طيب البغرير ولا ما يطيبش، تاع غريف ولا لا؟ لا الحميس تاعو. ارواحي تشوفي نقراك les commentaires، ارواحي منا تشوفي منا منا، قلت اوقفي منا بك البوطو، اسمعي بكتي، اسمعي اسمعي. قلت لك الحميس تاعو يجي يهبل. انا جربته عامين وانا في رمضان كسروا لي والبارح برك ولادي. والبارح ما كسروها والبارح. يا الله يبارك يا سيدي. ها خاوتنا ال quantité راهي متوفرة، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. السعر تاعو خاوتي كي العادة والعوايد 10000 فرنك، السعر تاعو 10000، 10000 خاوتي. طاجين روعه بسم الله ما شاء الله، 10000 فرنك هذا ما كان. ها طاجين حطيه فوق النار طيبيه، طيبيه وغني، وغني. واش تتفرجي؟ روحي تقراي. احنا خلصنا. ديتوا العطلة 70 فرحه. هنا يبين لك باللي الشباب الجزائري مو تاع قرايه مو تاع دراسة. هذوك normalement 3 شهور انتم راقدين وتلعبوا، normalement راكم متوحشين القراية. والله اش قال الشيخ؟ جاي جاي بابا عزيزي، اصبر يطلع عنا الله يبارك. déjà قراو 15 يوم، قال لك رانا، قال لك déjà رانا دينا العطلة وشابعين فرحه. المهم خاوتي العزاز، ال quantité راهي متوفرة والسعر تاعو خاوتي 10000، 10000 باك سعيد، 10000. دينا واحد، اسمع، دينا واحد تشتري دير les barbecues بزاف ولا غتاع barbecue. non عندي زوج من هذو نديرهم في الكراج. حاصل في الموضوع تاعي. انا شفت كي نخرج ندير باربيكيو ما ندي معايا مقلة ما والو، والله كيما نحكيك. عندي واحد كبير. عندي قلت لك يطيب البغرير، وراي اخت كريمة قلت لك يطيب البغرير. خاوتي المهم ال quantité راهي كاينه، وعمي خير الدين راه جاب لكم هذو الستير. شنو اللعب هذا؟ خاوتنا جاب لكم هذو تاع قداش السومه؟ مليون و500. مليون و500 خاوتنا السرير ومعاه ال commode تاعو صغيرة. خاوتي يا ربي يرزق الجميع ان شاء الله، ربي يرزق الجميع. مرحبا بكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.